والله بالنسبة لي يعني اشوف تركيب هو مكان مناسب لنا احنا كشباب كفنانين، انه احنا ما لقينا يعني مكان، ما لقينا ناس يعني ممكن تدعمنا، ما لقينا مساحة اللي نقدر نشتغل بيها، انه ما حد وفر لنا يعني مكان نقدر نشتغل بيه، ما حد خلانا يعني ننتج، ما حد خلانا يعني هاي الطاقات الدفينه اللي موجودة داخلنا ما قدرنا نطلعها باي مكان. فلما اجانا تركيب يعني فجاة قدرنا انه احنا توفرت لنا كل الفرص، توفرت لنا الاماكن، توفر لنا كل شيء. فتركيب يعني هو المكان المثالي للشاب انه يشتغل فن بيه. لماذا اخترت ال installation كطريقه لتقديم الفن الحديث؟ صراحة ال installation انا اشوف ما بيه تكلف. ال installation خالي من التكلف. ما بي هذه الامور الاكاديمية اللي احنا لازم نسويها، انه لازم اطار ولازم كذا ولازم stand، لازم اعرف ايش تسوي. راح تكون محدود باشياء. اما انه انا اختاريت ال installation اكون حر اكثر، اقدر اسوي به اللي انا اريده. يعني راح يطلع العمل اكثر صدق. ما هي الفكرة التي تريد توصيلها من خلال عملك؟ والله بصراحة يعني أحاول إنه أوصل أنقل حياة الشاب العراقي، بس بطريقتي الخاصة، يعني إنه خلي الناس شلون تشوف إحنا شلون عايشين.